ظاهر ومضمر. والظاهر نحو قولك ضرب زيد ويضرب زيد وأكرم عمرو ويكرم عمرو. والمضمر 12 نحو قولك ضربت وضربنا وضربت وضربت وضربتما وضربتم وضربتن وضربت نعم وضربتا ماشي نعم وضربتا. والمضمر 12 نعم نحو قولك ضربت وضربنا وضربت وضربت نعم وضربتما وضربتم وضربتن وضرب ضرب وضربوا وضربنا. ضرب وضربوا وضرب. نعم بس ضرب وضربت وضربت وضرب وضربوا وضربنا. نعم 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 اقرأ يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية في المقدمة الأجرمية قال: وأما القصرة فتكون علامة للنصب. صفحة كم؟ صفحة 38 شيخ. عليك. نعم. قال: وأما القصرة فتكون علامة للنصب في جمع المؤنث السالم. وأقول قد عرفت فيما سبق جمع المؤنث السالم، والآن نخبرك أنه يمكنك أن تستدل على نصب هذا الجمع بوجود كسرة في آخره، وذلك نحو قولك إن الفتيات المحذبات يدركن المجد. فكل من الفتيات والمحذبات جمع مؤنث السالم، وهو منصوبان لكون الأول اسما لأن ولكون الثاني نعتا للمنصوب، وليس للكسرة موضع. وعلامة أحسن الله عليك شيخ. ولكون الثاني نعتا للمنصوب. أي نعم. ولكون الثاني نعتا للمنصوب، وعلامة نصبهما القسرة نيابة عن الفتحة. وليس للكسرة موضع تنوب فيه عن الفتحة سوى هذا الموضع. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: وأما الكسرة فتكون علامة للنصب في جمع المؤنث السالم. العلامة الأصلية للنصب هي الفتحة، وينوب عنها الألف، وتنوب عنها الكسرة هنا. فالكسرة هنا تنوب عن الفتحة في جمع واحد، وهو جمع المؤنث السالم. وجمع المؤنث السالم هو ما دل على أكثر من 2 مع زيادة ألف وتاء، هذا هو تعريفه. تقول مسلمة مسلمات، مؤمنة مؤمنات، طالبة طالبات، وهكذا. هذا الجمع وهو جمع المؤنث السالم سبق معنا أنه يرفع بإيش؟ بالضمة، وينصب ويجر بالكسرة. فالنصب والجر سواء في العلامة. النصب والجر سواء في العلامة. فتقول سلمت أو مررت على الطالبات، وتقول أكرمت الطالبات. كلاهما
مجرور، لكن هنا هذا جاء هذا الكسرة في الجر أصلية ولا لا؟ والكسرة في النصب فرعية نائبة عن الفتحة. وهذا الموضع التي تنوب فيه الكسرة عن الفتحة ليس له موضع آخر غير هذا الموضع كما ذكر الشارح. نعم، في سؤال واضح؟ نيابة الكسرة عن فتحة في جمع المذكر السالم، في جمع المؤنث السالم. قول عز وجل: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين إلى آخر الآية. نعم، التطبيق. وين وقفنا؟ اقرأ يا سيدي. تطبيق يا شيخ. ايه. قال الشيخ محمد سوياني، هذا هيا الشيخ هذا إيه. حفظه الله في كتابه السيرة النبوية. نقرأ النص يا شيخ، هذه نكمل يعني. ايه، اقرأ شوي. طيب. قال النبي صلى الله عليه وسلم في صفحة 12 يا شيخ. نعم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فلذلك سعى الناس بينهما، فلما أشرفت على المروة سمعت صوتا فقالت صح، فإذا هي بالملق عند موضع زمزم، فبهت بعقبه أو بجناحه حتى ظهر السماء، فجعلت تحوده. نعم. هذا شيخ. تحوده حسن عليه. وتقول بيدها هكذا، وجعلت تغرف من الماء في سقائها، وهو يفور بعدها تغرف. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يرحمه الله أم إسماعيل، لو تركت زمزم لولا لو لم تغرف من الماء لكانت زمزم عينا معينة. فشربت وأرضعت والدها، فقال لها الملك: لا تخافي الضيعة، فإنها هنا بيتا لله يبنيه هذا الغلام وأبوه، وإن الله لا يضيع أهله. وكان البيت حسبك إلى هنا شيخ. نعم. صالح. نقف أين وقفنا؟ في سباته يا شيخ. صفحة كم؟ هنا وصفحة 9. ما خلصنا. هنا وإن لا ما خلصنا شيخ، وقفنا عند وما، هذا إعرابنا وما إن غاص في سباته، وقفنا عند سباته يا شيخ. حتى سمع ذلك الصوت. نعم. سباتي حتى سباتي خلصنا. نعم. حتى يا نوح ما نوعها؟ حرف. طيب، كيف عرفت انه حرف؟ ليس فيه علامة للاسم ولا للفعل، فلا بد أن يكون حرفا، إذ لا توجد فيه علامة الاسم ولا علامة الفعل. نعم. سمع عبد العزيز.
نايم عبد العزيز. سمع فعل، كيف عرفت انه فعل؟ يقبل قد، كما قال الله عز وجل قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. قد سمع، وهو فعل ماضي مبني على الفتح. نعم. طيب بعده ذلك. محمد ذلك ما ايش اسم ولا فعل ولا حرف؟ حرف. كيف عرفت؟ لا يقبل علامات الاسم على علامة الحرف. هل هذا صحيح يا نوح؟ محمد يقول ان ذلك يقول ان ذلك ايش حرف، لانه لا يقبل علامة الاسم ولا فعل. هذا صحيح؟ يعني كلامه صحيح ولا غير صحيح؟ غير صحيح. كيف؟ يقبل ايش علامة الاسم، فتقول من ذلك إلى ذلك. فعرفت محمد أنه اسم إشارة إلى ذلك. طيب الصوت، وهو موضعه ايش؟ موضعه، ما موضعه من الإعراب يا ياسر؟ مفعول به يا شيخ. مفعول به. مفعول به، لأنه والفاعل ضمير مستتر تقديره سمع. هنا سمع ذلك الصوت. الصوت يا عبد المجيد؟ سمع ذلك الصوت. طبعا اسم. كيف عرفت؟ هذا التعريف هو معرف الصوت، صوت والصوت، فإذا هو اسم منصوب علامة نصبه. نعم، يعني بدل من ذلك. نعم. الخفية يا عبد العزيز. كيف عرفت؟ الخفي اسم ولا فعل ولا حرف؟ اسم. كيف عرفت؟ في علامة الاسم ما هي؟ التعريف، الألف واللام. الخفي لأنه خفي والخفي. طيب هو صفة ايش؟ للصوت، صفة للصوت منصوب كذلك. يناديه يا نوح. كيف عرفت؟ قد يناديه. ينادي. طيب مرة يا أبو عبد المجيد. اسم. كيف عرفت؟ الاسم ما هي؟ مثل في مرة، الألف المرة. طيب هنا في بعد علامة أخرى. أيوة تنوين. أحسنت يا محمد. تنوين. مرة يناديه مرة، مرة أخرى. يناديه مرة أخرى. أخرى يا عبد المجيد. يناديه مرة أخرى. أخرى ما هي؟ أخرى اسم أو
أم فعل أم حرف أخرى؟ نجرب العلامات. جرب. ما حسيت اشوف علامات. شلون؟ شلون يا عبد المجيد؟ لحظة. شلون؟ هو قاعد شو اسمه ابحث في العلامات. ابحث. هيا لا تتأخر لأنه لا ما راح اتاخر بس. محمد جاهز ترى، إما جاوب جاوب محمد. محمد فتقول ها يا عبد المجيد، هذا محمد أجاب ولم يتأخر كتأخرك. الأخرى إيش من القرآن؟ فتقول لا. يا سلام عبد العزيز، وأن عليه النشأة الأخرى. أخرى وأن عليه النشأة الأخرى. أحسنت عبد العزيز. واضح عبد المجيد؟ إذن أخرى يعني الآن نحن نطيل في أو أطلنا، وهذا جيد الإطالة في الاسم والفعل والحرف، لأنه كيف تعرب إذا لم تعرف الاسم والفعل والحرف؟ فكيف تعربها؟ كيف تعرفها أصلا؟ كيف يعني هذه من الأساسيات في النحو وفي أن تعرف الاسم والفعل والحرف، ولا تتردد في معرفة الاسم والفعل والحرف. فإن لم تعرف الاسم والفعل والحرف فلا تخطو الخطوة الثانية، وهي أنك مثلا تعرف إعراب الكلمة، تعرف أيضا أو لا تعرف معناها يا نوح مثلا. إذا لم تعرف معنى الكلمة فقد تشتبه عليك، فلا بد أن تعرف معنى الكلمة، ولا بد أن تعرف نوعها، الاسم أو فعل أو حرف، ثم بعد ذلك تعربها. فالاسم له إعراب، والفعل له إعراب، والحرف له إعراب. نعم. طيب أحسنت يا يا محمد. طيب بعده مرة أخرى. احفر برة. احفر يا نوح، احفر. ها؟ ايش؟ احفر وشي؟ ما معنى احفر؟ نرجع إلى المعاني. اغلق؟ لا، احفر. يعني فعل. احفر، احفر، احفر فعل يعني، وهو وقال قبل قليل. إيه؟ قبل قليل هو قال ايش فعل يعني. ماذا قال؟ فعل أمر. نعم، احفر.
فعل أمر. طيب ما معنى احفر؟ ما تعرف؟ لا لازم تعرف. هنا مشكلة زي ما قلت لكم، يعني نحن نحتاج نعرف الاسم والفعل والحرف، فأنت لازم تعرفه أول، لازم تعرف المعنى، وتعرف أيضا الاسم والفعل والحرف بإيش؟ بالعلامات. فالمعنى احفر يعني إيش؟ حفر. تعرف الحفر، الأرض يحفرها، هذا معنى احفر. احفر برة. برة يا عبد المجيد اسم، كيف عرفت؟ ما هي؟ عندك مثلا البرة، مثلا البرة. أو برة. برة تنوين. احفر برة. طيب سنت. طيب يقول عبد المطلب، يقول يا عبد العزيز، يقول ها، يقول اسم أم فعل أم حرف؟ فعل، كيف عرفت؟ سيقول تدخل عليه السين. سيقول السفهاء من الناس. طيب أحسنت. يقول فعل، ما إعرابها؟ أيوه يا محمد. مضارع، ما بس تقول مضارع بس ما يكفي. أيوه عبد المجيد. مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. بس ما يكفي، لأنه فعل مضارع. لأنه فعل مضارع بس ما يكفي. يقول أنت محمد قال فعل مضارع صح بس ما يكفي. قلت ايش؟ مرفوع بالضمه الظاهره على اخره صح بس ما يكفي، باقي تكمله حتى يكون اعراب كاملا. ماذا هو اكمال الكلمه ولا هو استئناف اصلا؟ عشان بس اشوف الاعراب. ها؟ هو يعني استئناف يعني. لا باقي شيء. يعني وش اقصد ايش الكلمه اللي قبلها بس عشان اعرف. يقول ما فيه. يقول فعل مضارع صحيح مرفوع بالضمه الظاهره على اخره صحيح. طيب لماذا رفع؟ لماذا لم ينصب أو يجزم؟ أيوة. لا مبتدأ في الاسم ما هو في الفعل، لا يأتي مبتدأ فعل. أيوة يا عبد العزيز عندك جواب؟ أيوة عندك جواب؟ في جواب؟ يقول كل كلامكم صحيح بس ناقص، باقي قليل شوي حتى يتم. أيوة يا ياسر. لم يسبق بناصب ولا جازم. أحسنت، لأنه لم يسبق بناصب ولا جازم. يعني هو لو سبق بناصب لن يقول، لم يقل. هنا إذا سبق بناصب أو جازم فإنه يجزم، لكنه إذا لم يسبق جاء غير مسبوق فإنه يكون مرفوعا. فلا بد تقول يقول فعل مضارع مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره لأنه لم يسبق بناصب ولا جازم. هذا إعراب تام. واضح لكم؟ جزاك الله خير. عبد المطلب. أيوة يا عبد المجيد. عبد المطلب هذا اسم. اسم. عبد طبعا مضاف
أحسنت. عبد مضاف والمطلب مضاف إليه. طيب، عبد المطلب ما موضعه من الإعراب؟ عبد ما موقعه من الإعراب؟ أيوة عبد محمد فاعل. لا تأخر عبد المجيد بسرعة. محمد ترى على طول يجاوب ما شاء الله. محمد اليوم صح جدا. عبد المطلب فاعل لأنه وقع منه إيش؟ الفعل. ما هو الفعل؟ القول. ما شاء الله. لا خلاص سيبويه أنت. القول حصل من إيش؟ من عبد المطلب، فهو الفاعل. نقف على هذا الوقت. إلى أي وقت؟ لابد نروح قبل.